ديما حطوه في بالكم، كان شفتوا ضحى وقفت اعرفوا راهي وراها خدمة قوية برشا. عدم ظهور ضحى العريبي في الفترة الأخيرة في التيك توك أثار برشا تساؤلات وموجة متاع شكوك حول وجهة ضحى العريبي، نجمة التيك توك العربية والتونسية. وبرشا ناس قالوا اللي ضحى العريبي طاحت وانها تاثرت برشا باللي صار لها من مشاكل بعد طلاقها من ميكس ومشاكل اللي صارت لها مع كانيتا. البارح ضحى العريبي في live طلعت guest وقالت: هذيك هي انا، على فكرة انا ما نقفش، ضحى ما تقفش. ما كمش باش تستناو من ضحى باش تقف والا باش تبكي ولا باش تسكر تليفوناتها. لا، ديما حطوه في بالكم، كان شفتوا ضحى وقفت اعرفوا راهي وراها خدمة قوية برشا. اذا فانه ضحى العريبي قاعدة تحضر في مفاجاة كبيرة لمحبينها ومتابعينها وفانزاتها كما تقول هي. وأرجاء انكم تشتركوا في القناة هذه وتنزلوا على ال like باش الفيديو هذه يتفرجوا فيها اكثر عباد، وشكرا.